لو حطيت مصيدة للفار والفار ما قربلهاش، ما تفتكرش ان الفار اذكى من المصيدة. في حالات كتير جدا انت قدمت له مصيدة وخليه يشك فيها من اول لحظة، خصوصا الجرذان الكبيرة، لانها بتكون حذرة جدا تجاه اي جسم جديد بيظهر فجأة في الطريق اللي هي متعودة عليه. يعني المكان امبارح كان امن ما فيهوش مصيدة، المصيدة دي جت النهارده، يبقى اكيد في حاجة غريبة. ده غير ان ريحتك كمان موجودة على المصيدة، فبدل ما تقرب منه ممكن تغير طريقها، او ممكن تغير المسار اللي هي متعودة عليه، او تفضل تراقبه كذا يوم ورا بعض. ودي غلطة ناس كتير بتعملها. يحط المصيدة في نص المكان اللي هو شاف الفار فيه، ويحط عليها كمية طعم كبيرة، وبعد يوم واحد يقول ان الفار ده ذكي وللاسف ما قربش من المصيدة. لكن اثناء المعاينة احنا مش بنختار مكان المصيدة على اساس المكان اللي ظهر فيه الفار، بندور على مسار حقيقي للفار، بندور على فضلات متكررة، اثار قرقضة، او علامات بتقول ان هو بيعدي هنا باستمرار، مش مجرد شفته مرة. وبعد كده بنحط المصيدة ملامسة للحيطة والفتحة بتاعتها في وش المسار اللي الفار بيعدي عليه، لان الفار مش هيسيب طريقه او هيسيب المسار بتاعه اللي هو متعود عليه ويمشي في نص الشقة عشان يدور على اكل. واحيانا مع بعض انواع الفئران الكبيرة بنحط المصيدة من غير لما نفعلها، يعني بنحط المصيدة مقفولة ونحط جنبيها طعوم عشان الفار وهو بياكل يتعود ان المصيدة دي او الشكل ده امن ليه، فيبدا يقرب ليها اكتر. ولما نبدا احنا نشوف ان الفار ده اتعود على المصيدة وهي مقفولة وكل الطعم اللي موجود حواليها، وبدات خلاص المصيدة تبقى جزء اساسي من المسار بتاعه بيعدي كل يوم يشوفها، نبدا نشغل المصيدة. ودي مش حيله عشان نخدع فار ذكي، احنا بس بنستغل سلوكه الطبيعي في الاستكشاف بدل ما نحاربه. وخلي بالك من حاجه مهمه، الفئران الصغيره مش بنفس ذكاء الفئران الكبيره، لكن الجرذان الكبيره اللي هي الفئران الكبيره بتاخد وقت اطول في المكافحه، لانها بتاخد وقت اطول وهي حذره من اي مكان جديد او اي حاجه جديده. يعني نجاح المصيده مش معتمد بس على الطعم اللي انت بتحطه، اذا كان جبنه او طماطم او ايا كان انت بتحط ايه، عشان ناس كتير بتجرب وتقول ان المصيده دي فشلت نتيجه ان الطعم مش عاجب الفار، لان في عوامل تانية كتير بتساعد على فشل المصيده، زي مكان المصيده واتجاهها وهل الفار اتعود عليها ولا لا. العوامل دي ممكن تكون اهم من الاكل اللي انت بتحطه. عشان كده لو المصيده فضلت ليله واحده بس من غير لما تصطاد، ما تغيرش الطعم فيها كل شويه، لان ده هيخلي الفار حذر اكتر من المصيده دي. راجع الاول انت حاططها فعلا على الطريق اللي الفار بيمشي عليه، ولا مستنيه يسيب طريقه ويجي للمصيده. لو عايز تعرف معلومات عن الفئران تواصل معانا.